الأسبوع. الوسط ليبيا. جبريل: مصراتة غرر بها ولا بد من مد اليد إليها. نفى رئيس تحالف القوى الوطنية محمود جبريل أن يكون قد صرح لأي وسيلة إعلامية بأن من يقاتلون ضد عملية الكرامة هم من الثوار الذين قاتلوا نظام معمر القذافي، وطالب أن تكتسب عملية الكرامة مشروعاً سياسياً وألا تتحول هي ذاتها إلى مشروع سياسي. في سياق متصل قال جبريل إن مصراتة قد بذلت الكثير من التضحيات في ثورة فبراير، غير أنه يرى إنها قد تم التغرير بها من قبل مجموعة فجر ليبيا، مؤكداً على وجود الكثير من القيادات في مصراتة تمد يدها إلى الحوار. ليو يجدد تأكيده شرعية مجلس النواب. جدد رئيس بعثة الأمم المتحدة للدعم في ليبيا برناردينو ليو التزام المجموعة الدولية الاعتراف بشرعية مجلس النواب الليبي المنتخب، وأن يواكبه مسار شامل حيث يسعى إلى تنظيم مؤتمر حواري بين الأطراف المعنية في ليبيا في وقت قريب. وشدد ليون على أن المجموعة الدولية تتعاون مع ليبيا على أساس أن يواكب السلطة الشرعية مسار شامل، وأكد أن موقف الأمم المتحدة إزاء مقاربة الحل السياسي لم يتغير. أوروبا تعتبر غدامس 2 حور الفرصة الأخيرة. وجه الاتحاد الأوروبي ما اعتبره النداء الأخير لكافة فرقاء النزاع في ليبيا للقبول بالحوار كحل للصراع الدائر. وأشارت الناطقة باسم الممثلية العليا للسياسة والأمن في الاتحاد الأوروبي كاثرين راي قبيل انطلاق الجولة الثانية من الحوار بين الأطراف الليبية في غدامس برعاية برناردينو ليو إلى أن الاتحاد الأوروبي يحث مجددا كافة الأطراف وبشكل عاجل للبدء في الحوار. وأكدت كاثرين راي لبوابة الوسط ضرورة تكاتف كافة الأطراف مع مهمة برناردينو ليو في تلك المرحلة الدقيقة والامتناع عن أي شكل من أشكال العنف التي من شأنها نسف جهود التوصل إلى تسوية. زيدان لبوابة الوسط عن ترشحه للرئاسة: مستعد أن أقبل أي مهمة. قال رئيس الحكومة الليبية السابق علي زيدان إن ليبيا الآن في أسوأ أوضاعها، كاشفاً أن البلاد تفتقر لمن يمكن تسميته برجال الدولة أو السياسيين القادرين على إدارة الأزمة. ودعا إلى عفو عام لتحقيق المصالحة الوطنية. جاء ذلك في حوار شامل أجرته بوابة الوسط مع زيدان بالقاهرة، وأكد فيه أن قرار إقالته كان ظالما، نافيا أن يكون قد تحفظ على اللواء خليفة حفتر قائد عملية الكرامة حين كان رئيسا للحكومة، مبينا أنه فقط رفض أن يكون وزيرا للدفاع آنذاك. ونفى زيدان تلقيه دعوة للمشاركة في أي حوار، وأوضح أنه شخصيا تواصل مع الكثير من الأطراف العربية والدولية ذات علاقة بالأزمة الليبية. وأضاف: أنا مستعد أن أقبل أي مهمة، وأرى أن ليبيا محتاجة لمن يرى أن لديه قدرة ليقدم شيئا فليتقدم بدون تردد. أنا لا أعتقد أن مهمة رئيس الوزراء الآن مهمة مغرية أو مريحة أو ممتعة، وأنا كمناضل لم أتردد في حياتي عن أي أمر يخدم الوطن، وأكون قادرا عليه أيا كان هذا الأمر. الجيش يطوق درنا من جميع الجهات. أكد العقيد مفتاح سعيد أحد ضباط الكتيبة 408 حرس الحدود التابعة لرئاسة الأركان وصول المدفعية إلى مواقع الجيش حول مدينة درنا. وأضاف العقيد مفتاح سعيد أن تشكيلات الجيش التابعة لعملية الكرامة تحيط بدرنا من جميع الجهات في انتظار أوامر غرفة العمليات. الوسط تونس. انتخابات تونس الإعادة 21 ديسمبر والنهضة لم تحسم موقفها. أعلنت الهيئة المستقلة للانتخابات في تونس أن جولة الإعادة لانتخابات الرئاسة بين المرشحين منصف المرزوقي والباجي قايد السبسي ستقام يوم 21 من الشهر الجاري. وقال رئيس هيئة الانتخابات شفيق صرصار في تصريح صحفي إن التصويت للتونسيين بالخارج سيكون أيام 19 و20 و21 من الشهر الجاري، في حين أن الناخبين التونسيين في الداخل والبالغ عددهم نحو 3.5 ملايين يصوتون فقط يوم 21 من ذات الشهر. المرزوقي يحذر من تزوير نتائج الانتخابات. حذر الرئيس التونسي المنتهية ولايته محمد المنصف المرزوقي من تزوير في نتائج انتخابات الدورة الثانية للانتخابات الرئاسية والمقررة في 21 من الشهر الجاري، والتي سيتنافس فيها مع الباجي قايد السبسي مؤسس ورئيس حزب نداء تونس، معتبرا أن أموالا قذرة تقف وراء منافسه وفق ما نقلته فرانس بريس.
السبسي: المرزوقي ليس عدواً لي. وصف المرشح الرئاسي الباجي قايد السبسي رئيس حركة نداء تونس الرئيس المؤقت محمد المنصف المرزوقي بأنه ليس عدوه لكنه منافس. وتحدث السبسي على موجات إذاعة شمس FM عن انتخاب رئيس مجلس نواب الشعب فقال: إن الشعب التونسي هو الذي اختار أن تكون حركة نداء تونس هي الأكثر مقاعداً متابعاً، وهو ما جسدته انتخابات رئاسة المجلس والنائب الأول والثاني. أما فيما يتعلق بالانتخابات الرئاسية فأكد الباجي إنه لا يرفض ولا يرحب بالمناظرة مع المرشح المرزوقي الذي قال أنه يسميه السيد الرئيس لأنه يحترم الدولة وقيم الجمهورية بغض النظر عن موقف المرزوقي منه. وأوضح أنه ليس عدواً له بل منافس، والحكم هو الشعب التونسي المؤهل الوحيد لأداء كل سياسي، فإذا كان الشعب التونسي راضياً على أدائه خلال 3 سنوات من الحكم فمن حقه أن يعيد انتخابه، أما إذا كان غير راضٍ فمن حقه أن يصوت لغيره. الوسط اقتصاد: الإمارات ومصر تنفذان مشروعاً لزراعة القمح في الصحراء. ليبيا 5 عالمياً في احتياطات النفط الصخري. الوسط رياضة: الأهلي يفوز بالكونفدرالية بهدف قاتل لمتعب. الزوي يعود للبنزرت التونسي في يناير، وتشيلسي يربح الأساسيين، وصلاح ينتظر الفرصة أمام لشبونة. تابعوا المزيد والمزيد من المقالات والأخبار على بوابة الوسط الإلكترونية www.alwasat.ly، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تويتر، يوتيوب، انستغرام وجوجل بلس. إلى اللقاء في حصاد جديد.